بسم الله الرحمن الرحيم. دائما دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. المعطيات التمرين ديالنا كتقول on crée une déformation à l'une des extrémités d'une corde horizontale et on enregistre en même temps à l'aide d'un caméscope numérique réglé sur une fréquence. On a la fréquence du caméscope il y a 25 images par seconde. On utilise une règle graduée blanche de longueur à 1 mètre. Et la règle la longueur de la 1 mètre. Pour régler l'échelle de mesure, on choisit les images numéro 4 et numéro 8 qui sont représentées sur la figure. L'image numéro 4, l'image numéro 8. Dans la première question, calculer la durée séparant les instants de prise des images numéro 4 et numéro 8. شحال الوقت مر ما بين اللحظة فاش خدينا l'image numéro 4 و l'image numéro 8. هنا اللي عندنا لا فريكونس هادي. لا فريكونس شفناها في الترون كومان وشفناها في الأولى باك. لا فريكونس هي شحال من مرة كتعاود داك الظاهرة داك لو فينومين بيريوديك في 1 سكوند. وشفنا بينها المقلوب ديالها هي لا بيريود. ولا بيريود كتمثل المده اللي كتفصل حدثين متتابعين. شنو هو الحدث اللي كيوقع هنا؟ هو اخذ الصوره. اذا المده ما بين الصوره والصوره اللي كتبعها غتكون هي لا بيريود. اذا شنو بقانا دابا؟ بقانا اذا غنحاولوا نحددوا لا دوغي séparant les instants de prise des images numéro 4 et numéro 8. غنحاولوا نعتبروا هذه هي فوتو numéro 4. هذه اللي غتبعها فوتو نيميرو 5 نيميرو 6 نيميرو 7 نيميرو 8. شحال ديال لي دوغي؟ إذا المدة كتفصل الصورة الرابعة للخامسة، الخامسة للسادسة، السابعة، إذا 4 ديال لي بيريود. إذا هادي ما بين الصورة والصورة كاينة اون بيريود. إذا لا دوغي ما بين ليماج نيميرو 4 و ليماج نيميرو 8 هي 4 فوا تي. إذا لا دوغي ديال تي هي 4 بيريود. ولا بيريود شفناها في الدرس بأنه هي المقلوب د لا فريكونس، هي 1 سور ان. لا تجينا هي 4 فوا 1 سور 25. لا تجينا دلتا تي est égal à 0,16 secondes. La question suivante. Calcule la distance parcourue par l'onde entre ces deux images. La distance parcourue par l'onde entre l'image 4 و l'image 8. إذا هنا غنركزو على لو فرون دوند. لو فرون دوند هو هذا. إذا لوند فين كانت واصلة في ليماج 4 ها فين وصلت لوند. في ليماج 8 ها فين وصلت لوند. شحال هي لا ديستونس باركوري؟ لا ديستونس باركوري هي هادي. إذا تقريبا هي دو كارو. داكشي الزايد هنا في هاد الجهة هو اللي ناقص هنا. إذا دو كارو راه هو الطول ديال لا ريغل. هاد لا ريغل هي 1 متر. هاد لا ديستونس اللي قطعتها لوند ما بين ليماج 4 و ليماج 8 هي 1 متر. نكتبو هنايا d'après la figure. On a D est égal à 1 mètre. إذا دابا عرفنا لوند شحال قطعت ما بين ليماج نيميرو 4 و ليماج نيميرو 8 وعارفين لا دوغي اللي استرقاتها اللي مرات ما بين ليماج 8 و ليماج 4. إذا نقدرو نحسبو لا سيليغيتي ديال لوند وهذا غالبا اللي غيكون موضوع السؤال الموالي. قال لك calculer la vitesse de propagation de l'onde le long de la corde. إذا ما بين ليماج نيميرو 4 و ليماج نيميرو 8 قلنا مرات لا دوغي ديال تي اللي هي 0,16 secondes و لوند باركور اون ديستونس اللي هي 1 متر. نقدرو نحسبو لا سيليغيتي بكل سهولة من خلال العلاقة V est égal à D sur delta T. إذا on a D est égal à 1 mètre et delta T est égal à 0,16 secondes. Donc la célérité de l'onde غتكون هي 1 sur 0,16. إذا V غتجينا هي 6,25 mètres secondes moins 1. Dans la question suivante, déduire la tension de la corde F On donne la masse linéique
mu est égal à 26 10 à la puissance moins 3 kg par mètre. إذا هنا عندنا لا سيليريتي وطلبوا لنا نحسبوا لا طونسيون د لا كورد. كاينه واحد العلاقه كتربط هاد لي دو غروندور. كاينه علاقه اللي كتقولنا بان لا سيليريتي دو بروباغاسيون دو لون دون كورد كتساوي لا راسين ديال لا طونسيون د لا كورد على لا ماس لينيك. ولكن هاد العلاقه ما مطلوبش منكم تكونوا حافظينها. فهاد التمرين كخصهم هما يعطيوها لكم في المعطيات. حنا نعتبروا بانهم عطاوها لنا ونخدموا بها. إذا غنرفعو حنا هذا ديالنا هو اف، غنرفعو كلشي للمربع تولي في او كاري تيكال اف سور مي، يعني اف غتكون هي في او كاري فوا مي. إذا في هي قلنا 6.25 نديروها لو كاري فوا مي اللي قلنا هي 26 10 على بويسونس موان 3. إذا غنلقاو بأن اف تيكال 1.02 نيوتن. إذا قلت هاد العلاقة هادي ممطلوبش منكم تكونوا حافظينها، إلا كنتو غتستعملوها خصهم يعطيوها لكم في المعطيات.